من اكادير ان شاء الله، فهمتي؟ باش جيت خاص باش ندير معايا la coupe المغرب، لانه la coupe راه هي ما ثقيلاش علينا، elle est à notre portée ان شاء الله. ونقول لكم الى اللقاء والسلام عليكم. قطعتي الورقة الحاج ولا باقي؟ انا قطعت كل شيء، انا عندي كل شيء. شنو بان لك في المشكل ديال التذاكر؟ ما كاينيش، انا قطعتهم من المغرب، ما كاينينش، ما كاينينش. السلام عليكم، معكم عزيز، راه معروف كنتبع الوداد ونتبع المنتخب المغربي. بالنسبة للمنتخب، المنتخب غادي في واحد التصاعد اللي زوين ومفرحيننا والحمد لله. حنا واخا ضاربين شهر هنايا، الحمد لله فرحانين، ما معانين حتى شي حاجه. الحاجة الوحيدة اللي معانين منها هي الوراق، الوراق راه ما كاينينش. بالنسبة للناس راه ضاربين شهر هنايا، ضاربين 25 يوم، الناس كتبات غير في البيوت وكتبات غير في كل نوبه عند واحد وما عندهمش الوراق. راه ما يمكنش، الوراق شادينهم الهنود، شادينهم الصبليونيين، ما باغيش يبيعوهم المغاربة. بالنسبة للجامعه، كاينين شي وحدين خرجوا بواحد التصريح بان حنا ولادنا صيفطناهم، وانتم ولادكم راه حاطينهم VIP، وما كندويوش حنا على هذا الشيء، هذاك الشيء ديالكم، سيروا VIP، سيروا فين ما بغيتو. بالنسبة حنا ما بغينا لا VIP لا والو، بغينا ندخلوا لل terrain. ما تبقاوش تدويو تقولوا حنا ولادنا حنا هادي، ولادكم الله يسهل عليكم، نتوما راه عندكم VIP، ما تبقاوش تمثلوا علينا حنايا. حنا بالنسبة لينا بغينا الورقة ندخلوا نشجعوا فريق المنتخب الوطني اللي مفرحنا، وكنطلب من الجامعة دير شي حل لهادشي. الناس راه ما عندهاش الاوراق. حنا بالنسبة لينا حنا راه داخلين باش ما بغاو. انا راه كلشي تيعرفني، المغرب كامل كلشي تيعرفني، راه كندخل ال terrain. وبالنسبة للناس راه ما عندهمش اوراق، يديروا معاهم شي حل مساكن باش يدخلوا يتفرجوا في المنتخب. ماشي ما يمكنش جي حتى لقطر وغيتفرج في التلفازه ولا غيبقى برا، راه ما يمكنش هادشي، راه حشومه، راه عيب. كنطلب من الجامعة دير شي حل في اقرب وقت باش يدخلوا يشجعوا المنتخب ديالهم، باش ان شاء الله نهار الثلاث تكون شي نتيجة اللي غيفرحوا الشعب المغربي. راه الجمهور هو اللي كيزيد المنتخب، راك شفتوا الماتشات بثلاثة شحال ديال الجمهور داخل والاهازيج. بالنسبة للنشيد الوطني راه كتسمعوا في التلفازه. الناس راه باغا بلاده وباغا شحال من حاجه، وديما مغرب. وان شاء الله راه ما غنزلوا من هنا حتى غنجيبوا شي qualification اللي خيال العلمي، واخا يبقى عندنا 0 درهم.